اكو بشر ما يستحقون ثقتك. انت غلطان من تعطي لبعض الاصناف ثقتك. يعني غلط اني اثق بواحد كذاب، غلط اثق بواحد عنده وجهين، وجه قدامي ووجه وراي. مرات احيانا احنا من طيبتنا، طيبة الانسان مرات تخليه يثق بناس هم ما يستحقون الثقة ابد. ذولا ظاهرهم شيء وباطنهم شيء، ذولا كنت تحذر منهم ابدا، ما تنطيهم ثقتك. مهما بلغت ثقتك بانسان لا تجعله يتجاوز غرفة الضيوف في منزلك. نصيحة تحب تقبلها، تحب تعرض عنها، بكيفك، لا تخليه يتجاوز غرفة الضيوف، غرفة الاستقبال، هذا حده.